هل تريد أن تبيع أو تشتري منزل، سيارة، هواتف نقالة، أجهزة كهربائية، أي شيء مجانا؟ الحل سلت فور مثل الوسيط ولكن مجانا. هو انت كنت متجوزه البلكيمي فعلا عضو مجلس الشعب عن حزب النور السلفي اللي عمل عمليه التجميل في مناخيره، ولقيت مقالات عجيبه الشكل مكتوبه في كل الاتجاهات لبعض الرؤى اللي بتقول اثناء مش مهم انا خالص. ايوه كده مش مهم انا خالص. عايز تجيب رياكشن وشي طبعا. لا عايز افهم والله العظيم. طب احنا لان ممكن يتكلموا في حاجات، بعض الصحفيين يتكلموا في خصوصيات بينكم يا سما، وكأنك تخيل لي واثناء. هو الخيال لما بيسرح جامد. يعني بتنفي؟ انا مش هتكلم في الموضوع ده. ممكن؟ يعني انا مش عايزه اتكلم. لا مش عايزه مش عايزه اتكلم في الموضوع لا ده. اصل جيتي قعدتي على الكرسي ده هنتكلم. لا دي حاجات شخصيه يا احمد، حاجات شخصيه بصرف النظر مين الشخص، دي حاجات شخصيه، دي حاجات تبقى يعني حاجات عائليه ما ينفعش ان احنا نتكلم فيها، وهم بصراحه كبروا الموضوع زياده عن اللزوم. فاهم؟ فالحاجات دي، وانا بقول لك انا من امبارح او من اول امبارح بالليل انا بدات اخد اجراءات معينه في الموضوع ده. ايه الاجراءات؟ لا مش هقولها برضه لان الاجراءات دي قانونيه شويه. تعليقات رهيبه جدا حاصله على الانترنت. عايز اقول صوركم انتوا الاثنين جنب بعض، حتى حاطين الصوره ليه قبل عمليه التجميل وبعد التجميل، وحاصل قصص كتير قوي، حاطين لك حاجات ببدل الرأس وحاجات يعني لسه بقول من شويه ايه اللي جاب القلعه جنب بعض. في تناقض صح؟ طيب ايه؟ بعدين ايه؟ انا ما بداريش حاجه على الجمهور. انا قلت نو كومنت. اوعي تفتكري لا ان احمد بيحاول يداري حاجه على اللي بيتفرجوا عليه. انا ما بداريش، انا بقول كل حاجه هتظهر في وقتها، لكن ان انا اتكلم في حاجه شخصيه زي دي انا مش هتكلم فيها، لان الكلام فيها بيزودها بيكبرها زياده عن اللزوم. طيب فدي حاجات بتبقى بيرسونال شويه. صراحه انا عايز اقول لك على حاجه. انا مش هدق على الباب بالراحه. دق عالباب بالراحة، دق عالباب بشويش. هل تريد أن تبيع أو تشتري منزل، سيارة، هواتف نقالة، أجهزة كهربائية، أي شيء مجانا؟ الحل سلت فور مثل الوسيط ولكن مجانا.